السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كما العادة بارطاجونا فيديو، ما تنساوناش بالدعاء والدعاء والدعاء. والله فيديو حيرني، والله ماشي فيديو حيرني ولا حاجة حيرتني، راني باين نهضر عليها في شحال بغيت نهضر عليها، بصح دروك جاتني اللحظة. والله شا صرانا حنا والجزائر، الشعب الجزائري والشعب المغربي، شا صرانا؟ فهمتش انا، اقسم بالله. شعب مسلم، الشعب حنايا ما الشعب شتي حنا مش مسلمين حنا. سبحان الله، ولات كراهية كبيرة ما بين الشعب الجزائري، ماشي كاع، كي نقول شعب ماشي كاع، كاين فئة بين الجزائر، الشعب الجزائري والشعب المغربي، كراهية كبيرة surtout في المباراة تاع كرة القدم. لا حول ولا قوة إلا بالله. رانا شايفين العجب، السب، الشتم، هذا قرار هذا وين تجي الانتكاسة، وهذه قرار، ورانا غاديين. شا غادي نقولوا امام الله عز وجل؟ تقول ربي نتايا. surtout الناس اللي راح تنشر في الفتنة، الناس اللي راك تنشر في الفتنة، اتقوا الله عز وجل، اتقوا يوم ترجعون فيه الى الله. حنا شعب جزائري، مغاربة خوتنا، خلونا من الامور اللي راها دير في الفتن، خلونا، حنا ماشي تاع فتن، خلونا امور اي امر ولا حنا شعب نبقوا شعب نحبوا بعضينا، حنا مسلمين. سبحان الله، الاسلام خاي ما جاش باش يفركس بين، الاسلام جا باش يجمع. الاسلام كي جا باش يجمعنا، يجمع الشعوب. خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم، ماشي ان اكرمكم عند الله. درك انسان خي يبغض انسان، حنا الشعب ولا هما، ونبغضوا بعضياتنا، علاه؟ ورانا غادي بالعقلية، اش غادي نقولوا ربي عز وجل سبحانه؟ ها يجي انسان يبغض مسلم، سبحان الله العظيم. تدرك انسان واحد ما تعرفهاش كاع نتايا، كاين فئة راهم يديروا في الفتن وكاع، الله يسهل عليهم، بصح ماشي كاع. كيسمع انسان يهدر، سواء المغربي ولا الجزائري، يهدر بالجمع، كاع المغاربة وكاع الجزائريين. رانا غاديين، اش غادي نقولوا لله عز وجل؟ سبحان الله، مسلم حار في مسلم، علاش؟ surtout حاجة اللي هبلتني كره القدم. حتى الامور كي نهضروا في امور تاع دين وكاع، واحد يحارب في الدين، تهضر معاه وكاع، وكي تهضر هضر معاه هو، ما تقولش كاع، ما تقولش هذا كاع الشعب الجزائري ولا كاع الشعب المغربي، هضر على داك السيد اللي يهضر. كرة القدم، كرة القدم، ballon، ballon جلدة في توزن 450 غرام، فرقت ما بين شعب، شعبين، دولتين. الاخر يقول لك احنا من، الاخر يقول لك. رانا غاديين، اش غادي نقولوا لله عز وجل كي تلاقوا ربي سبحانه عز وجل؟ يسقسيك يقول لك انت كنت دير فتنة ما بين شعبين، انت كنت دير فتنة ولا انت كنت تبغض مسلم، شي تقول ربي سبحانه؟ ها شو تقول له؟ ورا الاسلام، هذا هو الاسلام. النبي صلى الله عليه وسلم جا باش يكمل مكارم الاخلاق. هذه هي الاخلاق، هذه هي الاخلاق تاع المسلمين. مدينا صوره ماشي صوره كاع تاع الاسلام، مديناها للدول هذه الغربية، الدول الغربية surtout. فين ما فهمناش والله العظيم. خوتنا اتقوا الله عز وجل، الناس اللي غدير في فتن، اتقوا الله عز وجل. حنا جزائريين، مغاربة خوتنا، نتوما مغاربيه، مغاربة، حنا جزائريين خوتكم. الناس اللي تسيبورتي في البالون فرحين خارجين ديري فيديو، سيبورتيت انت فرنسا ولا سيبورتيت لا هولندا ولا مش عارف، بينك بين روحك، على دير فيديو تبارطاجيه؟ وانتم المغاربة على كي خسرنا حنا درتو فيديو وخرجتو وبارطاجيتو زعما بلي حنا خسرنا. خليه، فرح وحدك، انت تبغض الجزائر فرح، ما تنشروش الفتنة. كاين ناس مسلمين، كاين جزائريين مسلمين يبغوا المغاربة، وكاين مغاربة مسلمين يبغوا جزائريين. خلونا خاوه خاوه، مالكم؟ خلونا من الامور اللي راكم تخموا فيها نتوما. كل انسان يلهى بروحه. دير في راسك بلي غادي تجيك الموت، غادي تموت، صاي. دروك انا راني ندير فيديو، ما باش غادي نبارطاجيه ولا لا، قادر انا نموت، قادر انت، قادر الاخر. شفنا واحد les vidéos، الناس راح دير هاد الفتن. لا حول ولا قوة الا بالله. خافوا ربي عز وجل، اتقوا هذا الشر هذا لكم ديروا فيه. خافوا ربي، يتلاقوا ربي عز وجل وتتحاسبوا. اي فتنة، اي حاجة راح تصرى، سواء معايره، سب، شتم، دبزه، قتل، ولا تتحاسبوا عليه امام الله عز وجل. نتوما اللي راكم تنشروا في الفتن، نتوما اللي تحاسبوا عليه. وغير الشعب راه يديرها، واحد هكا بغضي مع واحد بغضي، طاف طوي، والاخر تكبر، الاخر تكبر، هذا يسب كاع الشعب، هذا كاع. تواصلوا ناس سبوا المجاهدين تاعنا رحمهم الله. على تسب مجاهدين؟ ها على تسب مجاهد؟ تا واحد سبك انت تروح تسب له مجاهدين. نسأل الله العافية، الله يهدينا. دمتم في رعاية الله، سلام.